زلايجي، غير سميني زلايجي. انت دابا غيفرحك انني نوض الفتنة ونشعلها، هي شاعله ونزيد انا نشعلها. اخوان السرفقي قلبها عاوتاني معنا، قال الله وقال الرسول، ما بقاش معنا في المظاهرات. انتم تشوفوا دابا اش قال في هذا الفيديو، خليكم مع الفيديو وفرجه ممتعة. سميني زلايجي، غير سميني زلايجي. انت دابا غيفرحك انني نوض الفتنة ونشعلها، هي شاعله ونزيد انا نشعلها، غيفرحك. وهي وبغينا الصحة، وهي وبغينا التعليم، وهذا الشيء راه حق الشباب وحق المواطن، وهذا الشيء خصو يكون. الشباب عندهم الحق، ولكن رفقا بالبلاد، ورفقا بالنعمة اللي عندنا اللي كنتحسدوا عليها. هي ملي كتنوض الصباح وكتلقى ديك الوالدة مسكينه، وكتلقى الدنيا هادئة، وكتلقى الدنيا الاوضاع ما كاين قنبول، ما كاين قرطاس، ما كاين براني تعدى عليك، ما كاين امور غادية هادئة. اي فعلا عندنا خصاص، وخصاص كبير في القطاع، لا الصحي ولا التعليمي، خصاص كبير. والتنوض فين غنوض؟ نجلس لك فوق راسك؟ فين نوض؟ فين بغيتي نوض؟ نوض نصرفقك باش تفيق الجهل. ياك امرتوني باش نهضر، قلتوا لي باش نهضر، ايوا انا هضرت. الشباب عندهم الحق، وهذوك الشباب راه حتى حنا منهم، حتى حنا راه كنطالبوا بهذا الحق، كنطالبوا بهذا الحق، كنطالبوا بهذا الحق. ولكن في نفس الوقت راه كنقول لكم نطالبوه، ولكن نحاولوا نطالبوه بالتي هي احسن. واش تبغي تشوف امك وباك غدا ولا بعد غدا كيموتوا؟ تبغي تشوف خوك واختك وولادك؟ راه غتشعلوا فتنة خايبة. رانا شفت شي فيديوهات والله تدمعت، هي الحقره ما مزياناش، وشيء اللي اثر فيا وضرني، ضرني بزاف. نشوف الحقره ونشوف الناس كتحقر فعلا، ولكن رفقا يا شباب، رفقا يا شباب. فين باغي تقول؟ فين شنو بغيت تقول؟ شنو بغيتي نقول انا مثلا؟ شنو كتامرني نقول مثلا؟ واش كتامرني نحرض؟ واش كتامرني نوض النار في البلاد؟ ولا واش كتامرني نقول الشباب زيدوا نوضوا الصداع؟ ولا زيدوا غوتوا، زيدوا ضربوا، زيدوا حرقوا الطوموبيلات؟ شنو بغيتي نقول لك انا؟ انا ما عندي ما نقول لك. انا كنقول لك طالب حقك، وحقك هذا وحقنا كاملين، حنا كاع كنا مغاربة، ولكن طالبوه بالتي هي احسن. هذه هي الطريقة، هذه هي الطريقة، وغادي يجي الحل، غادي يجي الحل. غير هو ما تخليوش دوك الحاقدين يضحكوا علينا، ما تخليوش الحاقدين اللي حاسدين بلادنا، حيت بلادنا كيف ما فيها حوايج خايبين راه فيها بزاف الحوايج مزيانين. وانت الا جالس هنايا كتسجل فيا وكتقول لي انا زليجي باش ندير لك خاطرك وتخرجني على كلام الواقع وكلام الحق وكلام الحكمة وكلام الفطنة باش نرضيك انت، باش تقول لي انت راجل، كاع لا تقول لي انت راجل. انا كنقول كلام اللي كيرضي الله، والله قال لك والفتنة اشد من القتل. ما غنقول لك كلامك انت لا كلام واحد اخر، غنقول لك الله قال والفتنة اشد من القتل. انا كنطالب لبلادي بالسلم والسلام، وكنطالب بحقوق التعليم والصحة، وبغيت بلادي، بغيت المسؤولين، بغيت المسؤولين يشوفوا في هذا القطاع، واللي ما ديرش خدمته برا، اللي ما دارش خدمته برا. وكنطالبوا ملكنا الله يحفظه لينا والله يبارك في عمره والله يشافيه، انه يتدخل في اقرب وقت، لان الشعب في حاجة لك، في حاجة لك، وهو احن. انسان بالمغاربه هو سيدنا الله ينصرو، هو احن انسان بينا هو سيدنا الله ينصرو. كما تتشوفوا الفيديو كان زوين، كان ناضي. الا عجبكم الفيديو الاخوان خلونا شي تعليق زوين، شي commentaire. يلا الاخوان نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جديد.